الو يا سعداوي، انت مش قلت لي ابوك عضو في الاتحاد؟ ازاي بنفوذك ده يا اخي مش عارف تجيب لي تذكره احضر بيها نص نهائي دوري الابطال؟ ايه بتقول ابوك عضو في نادي الاتحاد مش في الاتحاد المصري لكره القدم؟ طب اقفل كمان في 5 طيارات بوينج طالعه من مصر تملى مدرجات دوري الابطال، دي هتبقى مهزله. اقفل بسرعه اما نشوف الموضوع ده. انا مش فاهم ايه المهزله في كده يعني يا كابتن. يا ابني مش تصبح عليا الاول؟ تهبل يالا ولا نسيت نفسك ولا ايه؟ صباح الخير يا كابتن. صباح الزفت على دماغك. قول لي بقى ايه المهزله في كده يا كابتن؟ انت متخيل لما واحد مصري يروح يحضر ماتش السيتي والريال مثلا؟ ايوه فيها ايه، احنا شعب متحضر على فكره. ايوه متحضر، ما قلتش حاجه، بس لو رحنا بمجاميع كبيره بطيارات والمصريين مالوا الاستاد مش هيفرقوا بين سانتياغو برنابيو واستاد السلام، هيروحوا برضو يوم الماتش من اوله عشان يلحقوا كراسي ويقعدوا بدري قدام، فاكرين ان البقاء للاسرع. امال يجوا وقت الماتش ويلاقوا اماكنهم اتاخد؟ لا طبعا، يقعدوا في الاستاد يوم كامل دي يوز زي الفندق، وياخدوا معاهم فطار غدا عشاء وحلل وصواني. لا فطار غدا عشاء ايه، احنا مش عبط قوي كده يا كابتن، هي كفايه حله محشي واحده هتكفي. ما هو اللي مش فاهمين زيك بقى يعملوا ايه؟ يدخلوا من بدري يقعدوا يحجزوا لبعض بالشنط، ويجي واحد اجنبي عشان يقعد مكانه يروح المصري يقول له سوري انا حاجز لاخويا بيجيب سوداني وجاي. طب والتشجيع بتاع المصريين هناك هيبقى ازاي يا كابتن؟ يقعدوا بقى يندعوا على هالاند ويقول له يا هالاند يا هالاند، يمرقص نص البلد، والفريق اللي هيخسر يغنوا له قال ايه عايزين ياخدوه، ويطلعوا بقى من الاستاد مترحلين على السفاره. عباس من عزبة عدس بيقول لك انه نفسه يحضر ماتش في دوري الابطال. اه يا عبس انت تشرفهم طبعا، بس الاجواء مش هتناسبك، اسمع مني، اصل مفيش هناك احتفال بعلب بيروسول والولاعه زي ما بنعمل هنا، ولا هنعرف نخمس بالمكن، مفيش برضو الاوبشن بتاع لو فريقك خسر تدشمل كراسي الاستاد على دماغ اللعيبه، فمش هتتبسط يا عبس لو رحت والله. كونت اسمه جالاكسي والدنيا عكسي، بيقول لك عادي ما تسيب المصريين ينبسطوا بطريقتهم. يتبسطوا يا جالاكسي ما قلناش حاجه، بس انت متخيل شعور بنزيما مثلا وهو بيسمع اسمه في المدرجات من المصريين بيقولوا كريم بنزينه؟ ده كده حرفيا ممكن يعتزل وقتي. ده ممكن يجيب بنزين 80 ويولع في نفسه. هي حلوه بس ما تقولهاش تاني الله يخليك، انا هطلع اغني بقى عشان انسي الناس القرف اللي انت لسه قايله ده. طب اقول لك دوري بس ده ابطال في مدرج هنولع نار، لعيبه جامده بس هنشتمها، ازايز ميه ونقوم نحدفها، الاستاد نملاه من بدري وانا رايح من غير تذكرتي، كراسيهم احنا نخلعها، اوروبة ايه ده احنا نقلعها. طب اقول لك هاخد فتحي والواد ابو دومه ونتفرج على الماتش في روما، ونخمس بالموتوسيكلات نترقص وهناك بالشومه، وهناخد في الاستاد محشي والناس من ريحته هتردحلي، ما بقولك دوري الابطال بس احنا اللي نولعوا نار، عمايلنا في دوري الابطال. رسالة على الدي ام من جارح في البحر المالح، بيقول لك احنا شعب حبوب والله يا كابتن، ولو رحنا الناس هتحبنا. المشكلة ان احنا شعب حبوب فعلا، كل ما نشوف كاميرا نحب نبوس، كاميرا هتيجي علينا في المدرجات هنبعت بوسة، المعلق بره بيتكلم وبيعمل ريبورت او تقرير هنبوسه، لعيب معدي بره الملعب هنبوسه، كل حاجة بتتباس، حد بيبوس حد هنبوسه، مش ممكن بوس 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 بوس. بمناسبة المراسل يا كابتن، لو المشجع المصري اتعمل معاه لقاء بعد الماتش هنبوسه برضه، ما انا بقول لك بص مفيش حد مش هيباس هنا، احنا جايين نبوس. والمصري لما يتسال اسئله بالانجليزي هتصرف ازاي يا كابتن؟ بص كده مبدئيا المصري ما بيقولش ما اعرفش، هيتسال سؤال بالاجنبي فهيرد برضه ويسمع المراسل مثلا قبل الماتش وبعد الماتش بخطط لعب جديده، اللي هو بقى طبعا عارفها من استوديوهاتنا التحليليه المصريه العظيمه، ولو ما شفتش الحلقه دي تروح تتفرج عليها. ثم مستني ايه عامه مننا؟ ده احنا شعب مسمي كارلو انشيلوتي المدرب ابو البانه. الله عليك يا مصر يا فرعون. حماده الضفراوي من صفة اللبن بيقول لك ماتش الانتر وميلان هيتلعب في ايطاليا، والشعب الايطالي شبهنا، لو رحنا اتفرجنا مش هيحصل حاجه. هيحصل يا حماده والله، احنا ما بنتفرجش على ماتشات من غير الليزر الاخضر ده، واحنا حمل الجمهور الايطالي، دي المافيا الايطاليه مش هتحلك لو لقيتك بتشاور بيه على اي لاعب هنا ولا هنا، بعدين تشجيعنا مش هيفرق، اصل اللعيبه مش هتلعب احسن لما تسمع اديله ميه اديله نار، نادي انتر فريق جبار. ليه بس؟ ما احنا بناكل بيتزا وشبههم وعارفين دماغهم. ايوه بس اللي احنا بناكله ده يا حبيبي مش بيتزا ايطالي، دي بيتزا مصري وعليها ختم النسر. هنروح ميلان نطلب بيتزا سجق على كيري ولا بيتزا خضار برومي سايحه؟ دي حاجه ممكن يقطع فيها العلاقات الدوليه بيننا وبين ايطاليا الشقيقه لو عرفوا ان احنا بنعمل كده في البيتزا بتاعتهم. دول بس لو جربوا منها سلايزايه واحده.
سلايزايا؟ انت عاوز المصري يروح هناك ويقول لشيفات ايطاليا سلايزايا؟ عليه العوض ومنه العوض. دي اللعيبه الطلاينه لو سمعوا الكلام ده هيسيبوا لعب الكوره ويروحوا يشوفوا شغلانات تانية. وبالمناسبه دي لو ما شفتش حلقه شغلانات اللعيبه الحقيقيه روح شوفها. سلام. وما ينسوش يا كابتن يعملوا لنا فولو ويكتبوا لنا اسئلتهم في الكومنتات. ايوه بالظبط، ما تنسوش تعملوا زي ما العيد ده ما بيقول. سلام.